كوير هون كوير هناك، أنا كوير أنت كوير، أكيد سامعين بالكلمة كتير. وإذا مش سامعين بالكلمة هاي فرصة نحكي عنها. كلمة كوير عادة نستخدمها لنوصف أنفسنا أو نوصف علاقة، إن كان بسياق عربي أو سياق أجنبي. أحيانا بنشوفها بسياق سياسي أكتر، مثل كلمة نضلنا كويرة أو صرخة كويرية اللي عم تستخدمها مجموعة القوس حاليا بفلسطين. بس ليش بدنا نستخدم كلمة كوير إذا في كلمات مثل مثلية أو عبور جنسي؟ وشو بتختلف عن هاي الهويات؟ شو إنجازاتها؟ شو تاريخها؟ عم بمزح. بهالفيديو رح أعطي مقدمة للنظرية الكويرية من سياق وتاريخ لأبرز المفكرات والأفكار يلي طرحوها. كلمة كوير كانت موجودة بالأدب الإنجليزي من زمان لتوصف أي شخص أو تصرف غريب عن العادة. صارت تستخدم بشكل تحقيري بالعشرينات من القرن الماضي لتوصف الأشخاص يلي ينظر إلهم على أنهم منحرفين جنسياً، إن كان من خلال ممارساتهم أو أسلوب حياتهم. قبل الثمانينات كانت المجموعات المثلية تستخدم كلمة مثلي أو هوموسيكشوال أو جاي لتوصف أنفسها وقضاياها، وكان خطابها مبني على أنه الهوية المثلية هي شيء بيخلق فينا، ما فينا نغيره، لازم نتقبله، وبالتالي رجاءً حبونا. بهديك الفترة كتير طلع أبحاث وعلماء عم يدوروا عن الهرمونات والجينات المثلية يلي لليوم ما عندها أي قيمة علمية. بالثمانينات تغير كل شيء لما انتشر فيروس نقص المناعة أي ال HIV، وبالتالي صار في جائحة إيدز أو سيدا بأمريكا، بالأخص ضمن المجتمع المثلي أدت لوفاة الآلاف. ردة فعل المجتمع الأمريكي والرئيس وقتها: هاد مرض مثلي، مش رح نصرف مصاري لنلاقي علاج أو نداوي المرضى، هاد جزاء من الله، ويلي بده يموت يموت. فيكم تتخيلوا قديش أثر هذا الشيء على المجموعات المثلية يلي كان الشخص فيها عم يخسر أصحابه وأهله وينقال له تستاهل. لهيك كان في تعب وغضب، وبينت الحاجة لغيروا الخطاب من ضحية وتقبلونا لنحن هون مختلفين بس باقيين. سنة 1990 خلقت منظمة من قبل مثليين وسحقيات ونشطاء فيروس سيدا سميت بأمة الغرباء أو كوير نيشن، وبمسيرة فخر بنيويورك وزعت مناشير على الناس تدعيهم بأنه يستخدموا كلمة كوير لتذكرهم أو يضلوا متذكرين بأنه المجتمع بيطلع لهم على أنهم غرباء، وهذا الشيء مش بالضروري سيء. من وقتها صار يكتر استخدام المثليين والسحقيين والعابرين جنسيا لكلمة كوير، وبالتالي استصلحوها من صفة تحقير وذم لصفة فخر بالاختلاف. اليوم بالسياق العربي يمكن استخدام غرباء أو أحرار الجنس لترجمة كلمة كوير، بس المصطلح الأقرب هو شاذة أو شاذ، بسبب تاريخ وحاضر استخدام هالكلمة للتعبير عن ما يراه المجتمع كممارسة أو أسلوب حياة منحرف عن المقبول. هون بنسأل: كيف تحولت هيك تجارب على الأرض لنظرية فلسفية واجتماعية؟ بالأكاديميا خلقت النظرية الكويرية للبناء على هالفكر والحماس للنظر للتعدد الجنسي بطريقة مختلفة عن السائد، وركزت المناظرات الكويريات على أهمية التوقف عن اعتبار الغيرية الجنسية الانجذاب للجنس الآخر كالشيء الطبيعي بالمجتمع يلي بيخلي كل شيء غيره شاذ. كمان نبهوا لأهمية النظر لعوامل أخرى مثل العرق بتوصيف تجارب الأشخاص الجنسية، مثلا عن ثقافات معينة الأصدقاء من نفس الجنس بيمسكوا إيدين بعض بيطلعوا على بعض بطرق ممكن تبين مثلية لمجتمعات من ثقافات أخرى. فتحديد الهوية بناء على ممارسات معينة ما بياخد السياق الثقافي والعرقي والطبقي بعين الاعتبار. كمان حصر الهويات الجنسية بين غيري ومثلي بيخلق فكرة إنه يا منكون هيك يا منكون هيك، وأي تغيير ممكن يصير بحياتنا بيعني إننا اكتشفنا أنفسنا فجأة، وإنه ما في مجال للبشر تكون رغباتهم الجنسية وممارساتهم مايعة غير محددة بقالب وغير خاضعة لشروط معينة. النظرية الكويرية بالأكاديميا ما خلقت من عدم، بل اعتمدت على كتابات سبقتها بعقود مثل كتابات ميشيل فوكو عن الجنسانية، يلي من خلالها وثق تاريخ الفهم للجنسانية، طرح فكرة إنه هاي الجنسانية هي مش هوية يمكن تحديدها أو اكتشافها من الداخل، يعني مش موجودة جواتنا، بل هي شيء بتحدده وبترسمه المؤسسات الحكومية من خلال إنتاجها للمعرفة والقوة. كمان ألهمت بكتابات سيمون دو بوفوار يلي اطلعت على المرأة على أنها نتاج محيطها الاجتماعي والثقافي ومش هوية بتخلق معنا بالعدم. وهون السؤال الأهم: شو زادت النظرية الكويرية على فهمنا للجنسانية من وقت فوكو دو بوفوار والنشطاء المثليين لل HIV؟ يلي زادته هو إنها غيرت وأثرت على كيف بنطلع بالمثلية أو ما يسميه المجتمع بالشذوذ. مثل ما ذكرت كان ينظر للغيرية الجنسية على أنها شيء طبيعي وكل شيء بيشد عنا خطأ، فالنظرية الكويرية اجت لتطرح مفهوم النمطية الغيرية، يعني الفكرة المكونة بالمجتمع بأنه الشيء الطبيعي هو أن شخصين اثنين من جنسين مختلفين، يعني رجل وامرأة، يحبوا بعض، يتجوزوا، يبنوا عائلة. هذا الشيء بيعني أنه في ثنائية بالمجتمع. هذا بيرجع بيخلق مرة تانية فكرة أنه بس في امرأة وبس في رجل، وأنه الشيء المنيح والمفضل والوحيد يلي ممكن يصير
هو إنه ينجذبوا لبعض، ويلي ما بيخضعوا لمتطلبات هاي الثنائية بينبذوا من المجتمع ومن مختلف مؤسساته. كمان نظرية الكويرية اعتمدت على أفكار البناء الاجتماعي بنظرها للجنسانية والجندر، يلي بتقول إنه كتير من المفاهيم المشتركة بالمجتمع يلي بنتعامل معها على إنها بديهية هي نتاج أفكار طبعناها. فإذا حدا بيعتمد على البناء الاجتماعي بفلسفته بيقول إنه الجنس هو شيء بيولوجي والجندر هو شيء مبني اجتماعيا، بعكس حدا بيعتمد الفلسفة الجوهرية وبالنسبة لإلها الجندر هو الشيء الطبيعي اللي بيطلع من الجنس. فيكم تحضروا فيديو الجنس والجندر لتتعمق أكثر بالموضوع. إذا بنشوف البناء الاجتماعي كشيء معتمد من قبل منظرات الكويريات، وكمثال حنحكي عن شخصين مهمين بتشكيل هالنظرية. جوديث باتلر ويلي كتبها مثل جندر ترابل يعتبروا من الأساسيات بدراسة الجندر، سألت ليش نحن بحاجة لنصنف الناس إلى ميول جنسية وهويات جندرية مختلفة. بالنسبة إلها هالتصنيفات بتساهم باضطهاد والتفكير بالأشخاص المختلفين على أنهم غير طبيعيين وشاذين، لأنه في ثنائية موجودة لازم نمشي عليها كنساء ورجال. ومن هون بيطلع مصطلح الأدائية الجندرية عن باتلر، وهو مصطلح بيوصف الهوية الجندرية كشيء منأديه كل الوقت، مش بيخلق معنا بلحظة. يعني ما حدا بتخلق بنت أو ولد، أو ما في إحساس بالجندر بيخلق فينا وثابت ما بيتأثر بشيء، بل هو شيء منمارسه كل الوقت لدرجة بتصير هاي الممارسة والتأدية طبيعية إلنا وتلقائية وعفوية، وبالتالي حقيقية، زي اللي بيلعب دور لفترة طويلة وبيصير يصدق إنه هاي هي حقيقته. ويا للصدف اليوم طلعت مقابلة مع باتلر أعطت فيها مثال عن الأدائية الجندرية حبيته فينا نستخدمه هون. إذا كنا بمحكمة القاضي رح يحكم بقضية معينة، رح يحكم بالسجن، رح يحكم بغرامة إلى آخره، عم يخلق حقيقة جديدة للأشخاص اللي حواليه. هل هذا بيعني إنه القاضي عنده القوة المطلقة لتغيير الحقائق؟ لا، لأنه بالنهاية عم يتبع أحكام وقوانين معينة ليطلق حكمه. فالقوة يلي عم يستخدمها مش مستمدة منه، بل من القوانين والأحكام يلي موجودة بالمجتمع. يعني عم بيسمع أمور درسها ولو مبين إنه عنده قدرة وقوة بإنه يغير الواقع. نحن هيك تماما مع هويتنا الجندرية أغلب الوقت، بنحس إنه خلقنا بنعرف شو نحن، إننا عم نمارس دورنا الطبيعي إلنا، بينما نحن عم نعيد تسميع مجموعة من الأنماط والتوقعات الموجودة بالمجتمع. يلي عم تقوله هون باتلر ما بيعني إنه ممكن تغيير الهوية الجندرية أو تصحيح مثلا العابرين والعابرات ليعلقوا بالجنس يلي ولدوا فيه. بالعكس، باتلر عم تدعي للنظر للهويات على أنها أعقد من ثنائية رجل ومرأة، وعلى أهمية تخلي النسويات عن فكرة أنه النظام الأبوي بيقمعنا لأننا نساء، وأنه في هوية نساء معينة مقابل هوية رجال معينة جوهرية. هالنظام بيقمع رفض الثنائية والخروج عنها وعن متطلباتها، يعني يلي بتخرج عن كونها امرأة ويلي بيخرج عن كونه رجل من خلال أي ممارسات أو تصرفات مختلفة هن يلي رح ينقمعوا. غير باتلر عنا جيل روبن، وهي عالمة أنثروبولوجية ساهمت بشكل أساسي بالنظرية الكويرية. كتبت بثينكينج سكس عن كيف المجموعات المختلفة بتفكر بالجنس حسب انتماءاتها السياسية والدينية والثقافية المتعددة، وكيف دايما في هوس بتحديد الجنس الجيد من الجنس السيء. هون عم نحكي عن الممارسة. الجنس المقبول من الجنس غير المقبول. رسمت روبن دائرة بتقارن فيها الممارسات الجنسية المختلفة وتقييمها إذا كانت متقبلة أو لا من قبل المجتمع. بتفوت بهالتقييم عوامل مختلفة، مثلا علاقة ثنائية مغلقة مقابل علاقة متعددة الشركاء ومفتوحة، علاقة بين أشخاص قريبين بالعمر مقابل علاقة بين أشخاص من أجيال مختلفة، علاقة مثلية مقابل علاقة غيرية، جنس داخل أو خارج مؤسسة الزواج، ممارسات جنسية معتادة أو ممارسات جنسية عنيفة بالرضا، وجود الحب من عدمه، الجنس مقابل مال أو لا، وغيرها من الأمور. بالنسبة لروبن والسياق اللي كتبت فيه بالثمانينات، الأخلاقيات الغربية السائدة بتشوف الجنس كشيء مخرب للأخلاق وبيعطي وصمة على أصحابه إذا ما كان ضمن شروط معينة. هذا الشيء ولو تغير إلى حد ما بعده حقيقي. مثلا لما شاب بده يصاحب حتى بمجتمع غربي، على الأغلب حيفضل امرأة ما عندها تجارب جنسية أكثر منه بمنيح. كابل مثليين متزوجين بمجتمع بيسمح بزواج المثليين رح يكونوا مقبولين ومتقبلين أكثر من كابل يمكن بيعددوا علاقاتهم. هذا أحد الأسباب ليش المجموعات يلي بتتبع سياسات كورية بتطلع على الزواج المثلي على أنه آخر الأولويات، لأنه عم يحاول ينمق التحرر الجنسي ويحطه بقالب نمطي. دائرة روبن للتراتبية الجنسية ممكن استخدامها بأي سياق. حنلاقي إنه هالتراتبية تختلف. مثلا بمناطق عدة تعدد العلاقات لا يعتبر أسوأ من العلاقات الأحادية، عم نحكي تعدد زوجات مثلا، أو العلاقات بين أشخاص قاصرين وأشخاص راشدين مقبولة اجتماعيا وما بينظر لها على أنه شيء سيء. بالنسبة لروبن هالدائرة بتساعد
بتساعدنا نفهم أكتر ليش في ممارسات معينة مشيطنة أكتر من ممارسات أخرى، وكيف أفكارنا عن أهمية الإنجاب والحب والزواج تثقل نظرتنا للاختلاف بالممارسات والتفضيلات الجنسية والعلاقات. حاولت أختصر قد ما بقدر لتكون الحلقة مجرد مقدمة للنظرية الكورية مثل غير نظريات حكينا عنها بحلقات قبل، وبوعدكم كتير من المفاهيم اللي ذكرت رح يكون لها حلقاتها الخاصة بالمستقبل. لوقتها النظرية الكورية ممكن نفكر فيها ونستخدمها كوسيلة لنفهم الوصمات المختلفة اللي تستخدم لاضطهاد الاختلاف الجنسي والجندري. كمان لنبعد شوي عن سياسات الهوية اللي بتحصر النشاط للتحرر الجنسي بهويات مثلية أو غيرية، لأنه التحرر بيشمل كل الأشخاص من هيمنة الأبوية والنمطية الغيرية علينا كلنا، لأنه هالهويات ما بتكفي لتشمل تجاربنا ورغباتنا كبشر، لأنه كلنا ما بنعرف أنفسنا كيف ممكن نكون أساساً لو ما كنا عايشين تحت هيمنة هالأنظمة والأفكار. لذا كوير مش هوية، مش مماثل لمثلي أو مزدوجة الميول أو عابرة للجنس، هي فكر سياسي ضد القمع بناء على الخروج عن نمطي الطبيعي والمتقبل. شكرا لمتابعتكم. إذا حبيتوا الحلقة فيكن تساهموا عبر باتريون على الرابط التالي، فيكن تعملوا لايك، سبسكرايب، تشيروا الفيديو. بشوفكم بالحلقة الجاي.